بقول لك اللي قاله لي. ماشي. اللي قاله لي ممكن يكون مع امير كتعاقدات بيقولوا حاجه ثانيه، لكن اللي قاله لي كان لان انا كنت من انصار سفيان رحيمي بشكل رهيب. رهيب. لا يلعب اهو. ايه؟ لا يلعب سفيان رحيمي ولا يلعب العين. يا ساتر الستر. وانت تبقى موجود معاه في الاستوديو التحليلي. اللي بعده اللي انا بقولها لك هو ده اللي انت كنت بترد عليه. الخطوره ان انت بتورث حاجه مش حقك لاجيال جايه. فاهم؟ ما هو الراجل بيقول لك بقى من وجهه نظره هو شايف هي ديتها بطولتين للزمالك تانيين. ديتها بطولتين افريقيتين او حتى محليتين. وبعدين يجي يقول لك ايه؟ يعني يجي يقول لك انت عارف الاجتماع الاول بتاع الاهلي اللي هو عمر لطفي واسماعيل سري وعزيز عزت وخالق ثروت، ده كان الاجتماع الاول. ماشي. لو ميشيل انس بعد كده جاي رئيس النادي هيقول لك جاي مصطفى مراد فهمي قال لهم ناخذ من كل رجل قبيله. ده الاجتماع ده كان معمول للزمالك اصلا مش للاهلي. قول يا سيد سمعنا كلامك حلو وله معنى. دلوقتي الموضه اللي ما حدش عايز يتغير ليه؟ ده احمد حسن كان بيتغير، كابتن مجدي أبو غالي كمان كان ممكن يتغير، ايه المشكله؟ بعد اذنك لا ابو تريكه كان بيتغير. هو انتوا احنا ما عندناش لا رونالدو ولا عندنا ميسي ولا عندنا امبابي، ما احنا قلنا قبل كده والكلام ده زعل ناس كتير، ما احنا كلها شبه بعض. عندنا مين؟ طلع صلاح وطلع فلاتات، لكن هي كلها بتجري ورا حته الجلد. اقول لك انا ليه بس؟ في مالكم فيها؟ اقول لك ليه عاملين انا؟ اقول لك انا عليه، ان المدير الفني لمنتخب مصر لو كان خد اجراء مع امام عاشور ويستبعدوا ما خدوش اهو. لا خدوا بعدها يا نجم يا ابني ما هو استبعدوا. لا بعد ما راح يسلم عليه وهو ما سلمش عليه وسابه ومشي، خدوا معسكر اللي بعديه، بعد كده لك رجلي عشان عارف ان تريزيجيه هيلعب مكانه ولعب ماتش السوبر. لا بس اتعالج. اتعالج في 10 ايام. ما يتعالج في 10 ايام، يتعالج في 3 ايام، ايه المشكله؟ الخلفيه 10 ايام. هو كان عنده مزق يا ابني. ما تشوف يا كابتن مجدي، هو ده كان لعيب كوره ولا هو مزق؟ انا ما اعرفش هو مشي ليه بناء على يا ابني اجهاد، ممكن شد خفيف. برافو عليك شد بسيط. برافو عليك. المنتخب قعد 10 ايام، هو اتصاب في اول يوم في المنتخب، انا معاك والله العظيم مش هنلعب الماتش اللي هنا. امام عاشور يا رايق البت البيضه بتضايق. انا قلت عليهم كويس. قلت البنوبي لعيب كويس قوي. ماشي. لعيب كويس قوي تمام، لكن انا مش عايش معاهم، لكن من خلال رؤيتي يعني بشوف ان زيكو واحد ضد واحد ما بيعجبنيش قوي، لكن هو لعيب كويس في الحاجات التانية، بيعرف يجيب جول وبيعرف يتحرك وبيعرف يروح وبيعرف يكمل تمام، وبتشوف انه حاجات صعبة مش سهلة، لكن واحد ضد واحد ما اقنعنيش قوي. تمام. البنوبي بحس ان محتاج شراسة اكتر شوية. شراسة الاهلي، يعني الاهلي عنده عارف فرط حركه. يعني حركه في المجموعه كمان في الحته الجزئيه الاماميه كمان. بتبقى محتاج عارف يعني رتم، الكره بتيجي بسرعه وبتلعب بسرعه وحتى بعد المباراه بتنسى بسرعه وبتحضر بسرعه. حد فعال يعني، حد كده مش العمليه مش هاديه قوي يعني. تمام. الهدوء مطلوب في بعض الاوقات، احنا لسه بنطالب بيه، لكن انا بتكلم اثناء الملعب. يا باشا مش كل قط يتقلع مش ولا كل فار يعرف يختار. انزل يا زميل، انزل يا زميل، اجنى مدينه لايك متين الفيديو مش في كرامه الجرس في كل شارع في كل مكان. ويلا بينا نشوف عايز اسمعك. حقك بس يا حبيبي. نفس الواقع اللي كان عليه امام عاشور. لما امام عاشور خرج وقال للكابتن حسام وازاي وده امام عاشور عشان النادي الاهلي وي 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 وي. طب ما زيزو الماتش اللي فات عمل ايه وهو خارج وما كانش عاجبه وعمل مشكله على الدكه وقعد يشوح وقعد وما قبلش يتكلم مع الكابتن حسام. رايك ايه بقى؟ شفتها؟ ده بانت لمصر كلها. انت شفتها؟ احلف. بقول لك لمصر كلها. احلف على الهوا. اقسم بالله شفتها وباينه لمصر كلها. هو احنا كنا بنتفرج على ماتش؟ لا هو في موضه جديده ان اللي بيتغير ما بيبقاش حابب انه يتغير. وليه؟ ليه؟ كابتن مصر. ليه؟ يا كابتن مصر امام عاشور كابتن حسام حسن جاي له سابه ومشي. زيزو كابتن حسام جاي له سلم عليه بشماله وقعد. بس كده؟ سلم بقى بتنشنه، سلم بعصبيه، سلم
سلم وعد. ما هي سلم وهو مش راضي برضه، ما هي يعني ايوه بس يعني احترم المدرب بتاعه يا عم مش هو احترمه، مش الاحترام. سابه ماشي، احترمه. يا اخي انت هو انت بتدافع وخلاص، أنا هو انت عايز والله- تدافع وخلاص. والله العظيم وحياة لا اله الا الله يا أخي خليك محايد وحياة دي زي ولاد دي. يعينه ورب الكعبه لو شايف ان زيزو اخطا انا اول واحد ايوه وبعدين انا عايز والله اسال سؤال، أنتقده. هو لا تعاتب الزملكاوي ولا تلومه، ده عامل زي البقعه، لا يطلع باريال ولا يطلع بامه. حتى في موضوع سفيان رحيمي يعني لما اللي اتقال، انا صعبان عليا بس ان يبقى موسيماني متاخد في الجزئيه دي. تمام. انا قلت اللي اتقال لي من سفيان، لا من موسيماني. من موسيماني. تمام. اوكي. استشهاد ان موسيماني كان بيقول حاجه تانية وموسيماني يعني مش ممكن بيضحك عليا وبيضحك على حد تاني يعني فاهم؟ يعني او بيقول لي حاجه وبيقول حاجه تانية، حاجه تانية يعني. اوكي. فانا بقول مش معلومه، انا بقول حقيقه اتقالت لي. اوكي. طيب نيجي بقى لحته رايي انا دلوقتي. الراي انا اشوف ان الاهلي لازم يبقى في مرحله هدوء خالص خالص، داخل على بطوله مهمه، وبعديها على طول ب5 ايام بطوله اكثر اهميه، فيها تبعيات تانية، فيها امور ماليه، فيها زعامه عربيه يعني في ما بين الاهلي والعين، ودي مهمه جدا ما بتحصلش كتير قوي يعني. اوكي. ففيها حاجات كتير تقلب الضغوط لدوافع، وفي فرق شديد جدا ما بين الاثنين. يعني في ناس بيبقى من كتر ما هي متعصبه او متوتره او متنشنه، فبتبقى الموضوع عندها ضغوط ضغوط ضغوط. الفرق ما بين الاثنين، الفرق ما بين الدوافع ان انت بتشوف الحلو. والنبي جمله جميله، حول الضغوطات الى دوافع لتستمر في القتال. اخطر حاجه على الاهلي بقى، اخطر حاجه على الاهلي عمرها ما كانت خارجيه. عمرها ما ايه؟ ما خارجيه، مش خارجيه ابدا. ايه بقى؟ لو جبت اكتر حد خارجي بره الاهلي مفيش اي مشكله. لان معاه جمهور يسد عين الشمس. امال هيجيب لك الحق. ماشي. يا يجيب الحق عليك. ماشي. ده جمهور الاهلي. ماشي. يا يديك الحق يا يجيب الحق عليك. يا يجيب الحق عليك. ماشي. اكتر حاجه صعبه ان انت تبدا تتكلم داخليا. يعني فلان عمل، فلان سوى، انا كنت رايي كذا، انا كنت مش عارف شايف كذا، انا كنت بعمل كذا، انا كان الراي الفلاني اللي قصادي كذا. ما اعتقدش ان الاهلي يستاهل منا ده. ما اعتقدش. كل واحد لو دور في بيته كده، مش دور في بيته الناس التانية، دور في بيته هو شخصيا، هيلاقي ان الاهلي ما يستاهلش منا ده ابدا يعني. شايف انه كلامه في حق المهندس عادل القيم ما كانش يستحق منه؟ لا طبعا. هي الواقعه دي اصلا حصلت ولا ما حصلتش ولا ما عندكش معلومه؟ لا ما اعرفش. ما تعرفش. لكن المبدا نفسه ما احبوش كده. ليه الاهلي مبني على الحته ديت؟ حتى لو في حاجه ممكن تكون بتحصل ما ينفعش. مبني على البيت. مبني على البيت. انا اختلف مع ده، لكن في النهايه اخويا. لا هطلع اشرد له ولا هطلع اعريه. يعني عليك وعلى اخلاقك. في ان زيزو واحد من افضل اللعيبه اللي في الدوري فعلا ولا لا؟ طبعا. هو من افضل اللعيبه. طبعا ده في ساعات بيسبق الناس كلها. يعني في مباريات او مراحل او وقت بيسبق الناس كلها. الوحيد في تيم نادي الزمالك ان هو يجي يلعب في الاهلي اساسي هو زيزو. الوحيد. انت ما تقولش التصريح ده بالقليل كده. يعني خدها مثلا على مستوى فردي، عشان كده لعيبه الاهلي اللوم عليها في المباراه اللي فاتت كان كبير. لان انت مثلا على مستوى حراسه المرمى الشناوي ولا العواد؟ طبعا الشناوي. على مستوى الباك رايت محمد هاني ولا عمر جابر؟ يعني ممكن انت تروح وتيجي، بس عمر الفتره اللي فاتت شدت حلو. انا بقول لك ممكن تروح وتيجي. ماشي. انا بتكلم انصاف. ماشي. لكن انا مين لهاني اكتر؟ ماشي. على مستوى الباك ليفت بنتايج ولا يحيى عطيه الله او علي معلول؟ مفيش كلام، مفيش حسابات. على مستوى السرد باكين مسلوسي وحسام ولا تمام؟ هات اي مدير فني، اي مدير، هات جوميز هات جوميز نفسه، بيرسي تاو ولا عندك مين بيلعب من زيزو؟ هو الوحيد زيزو اللي ممكن بقى تقول ده يلعب. العبه 8، العبه طرف. وسام ولا وسام ولا ما تيجي تبص ولا الجزيري. ده انا اختلف معاك. كابتن سيد زيزو ده اهم حاجه يلعب فيها مناخيره، العبه في مناخيره. افهم المفاتيح بتاعتك عامله ازاي. مفتاح اللعيب ده يجي من حضرتك ما اتعاملتش مع امام؟ لا ما اتعاملتش معاه. لا ما اتعاملتش مع امام. لا لو كنت موجود، انا بشوف انه شخص طيب. لو كنت موجود وقتها كنت ايه الحاجات اللي انت هتحاول ترجلشها تظبطها؟ انا شوف برضو ان الكلام على امام كتير قوي عشان هو نجم. ماشي، بس يعني خلاص يعني انت تصرفاته، ده خرج، ده راح، ده نزل، ده جاي، الشخصيه العامه كده فعلا. يبقى هو نفسه بقى يقل من الحاجات دي شويه. يعني التواجد. انت في الحالات اللي شبه كده كنت بتعمل ايه؟ تقول ايه؟ بتوازنها ازاي؟ يعني بتعملها ازاي؟ يعني لو في لعيب انا شايف انه مهم جدا وخروجه كتير جدا وبيحصل قلق بشكل كبير، بيبقى التواصل معاه كتير. التواصل معاه كتير، ما سيبوش لنفسه. يعني ما يبقاش فيه ان انا اسيبه كده مع نفسه بقى.
لان مرجعه هيبقى شخصه. تمام، انا مش عايز مرجعه شخصه، انا عايز مرجعه انا. يعني مره لعيب بيكلمني، وكان لعيب انا بحبه جدا يعني، فقال لي ان في واحد مش عارف لو اقول ده صح ولا غلط يعني، بس المهم حصل يعني. قال لي ان في واحد عاكس مراته وهو موجود يعني. يقصد ياسر ابراهيم يقول لي حفيظ وانا مالي يا لمي. ما ينفعش انت ترسخ انت حاجه. كده بتحجر على المستقبل يا كابتن سيد، ما ينفعش تقول ولا هيبقى، ما بتحجر على المستقبل. انا بتكلم في اللعيبه، انا مش عارف ايه لسه يا عم دي بتاعت ربنا بقى. ماشي. انت فين؟ انت في الغفير ولا البساتين؟ لا انا الله اعلم، مش عارف والله. يقول لك هي حبايه التراب دي انت مش عارف انت تروح انت فين. ما تعرفش. بس اقصد ايه؟ ان ما يجيش واحد في المستقبل لما يقرا تاريخ ويقرا الموضوع ده فتبقى بالنسبه له محل تشويش. يعني مثلا لو انت بتيجي تتكلم دلوقتي على حقبه تاريخيه بتقراها، انت بتقرا، انت عشته؟ لا ما عشتوش. مظبوط. فاللي بتقراه بيرسخ عليه عندك كانه توثيق بس. لكن للفتره الزمنيه. جمهور الاهلي، جمهور الزمالك، جمهور المحله، جمهور الترسانه، جمهور الاسماعيلي يشوف دي احسن نادي في الدنيا كلها ويوصفه باي حاجه هو عايزها طبعا. لكن هترسخ حاجه او هتوثق حاجه لازم تكون حقيقيه. طيب ممكن اروح لفاصل؟ يلا. بقى سيد عبد الحفيظ بره نادي وكابتن زكريا حظاظات جوه. لو تابعت معانا الفيديو لغايه هنا فانت برنس البرانيس المستمر تفستسنسها. انزل اتاكد ان مدينا لايك ما تفيدي بالشيف كرام جاز في كل الشعب في كل مكان، واستنونا هنينا نانا فيديوهات كتير ضرب نار. سلام.